وصلت يم الحادث، الناس قاموا تصيح علي: اوقف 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 اوقف. خابرت لهم الساعة ب9 الصبح، قالوا احنا متوجهين للجراج ما بالمقبرة. اغلبيهم ذكروا صهريج، لا هو مو صهريج، انا جيت واقف على الحادث اللي هي السيارة لودر. انا اريد بس من عندهم بس يخلصون هاي السالفة مال الجثث، فدوا روح لكم. كاسب يشتغل سائق عند الناس. انا اخير سيارة وقفت لهم 50 متر، وقفت على عبرة الحادث، رادوا عندي ماي. خابرت على ابن خالي، قلت له: ابوي امك مفتوح مغلق جهازها، قال هم كذلك ماكو. عندنا group هنا خاص مال السواق، ذكروا بصمة عندنا بال group، قالوا اكو حادث بالناصريه، دير بالكم. واحد 10 سنوات، وواحد سنتين ونص، وذاك 12 سنة. نزلت شوي، قلت: شنو صاير اخوي؟ قال: اخوي هاي المشية سايق نايم، ابو المشية هو ضربه باللودر من ورا. احنا خلصوا، شلون كيف انا مقبره؟ ما يصير، شو كل ما لا تروح هناك تموت. خابرت لهم الساعة ب9 الصبح، قالوا احنا متوجهين للجراج ما بالمقبرة. توجهوا للجراج، قالوا: ابوي انا صاعد بمنشئ بغير سيارة. قلت لهم: بعد بكيفهم. صعدوا والله بالمنشئ. قلت لهم: ابوي توجهتوا؟ قالوا: ابوي طلعنا. هي الساعة لحد 10 تقريبا، هيك لل9 نب 12:30 تقريبا، شو اسمه بالوحدة همين تواصلت وياهم، قالوا: ابوي طلعنا بعد، توكلنا بالله. كان اتصالك ويا زوجتك؟ كان اتصالي ويا زوجتي، اتصالي ويا زوجتي. زوجتك زوجتي ومالت خالي واطفال اثنين وابن خالي. يعني خمس نفرات. خمس نفرات. تمام. اي، خمس نفرات. توجهوا بعد من هالساعه، من هاللحظه، بعد ما عرفت عنهم اي شيء. هم كانوا راحوا زياره؟ زياره، اي، ما تواصلت وياهم، دقيت مليت بعد. هاي يا ساعة كانت؟ يعني قلت لك تقريبا من 12، بعد من انقلق الجهاز فوق ال 12 هيك، يعني انا هيك اللي ببالي. تواصلت وياهم ماكو. خابرت على ابن خالي، قلت له: ابوي امك مفتوح مغلق جهازها؟ قال هم كذلك ماكو. اي ماكو. دقيت منها دقيت منها ماكو. اخر شيء بعد يأست، قلت لك انا خابرت منها على اصدقائي ما ادري شنو، قالوا اكو حادث. من قالوا اكو حادث بعد انا ظلت بشكوك على طريق الناصريه. خابرت بعد انا يأست، قالوا شو اسمه، قالوا: لا يلا سيارة مال الحجاج، سيارة مال الحجاج. ظلت مهوس منا ومنا. خابرت بعد على 211، قلت لهم اكو حادث هيك بالناصريه وما ادري شنو. قالت: شو تصير؟ قلت له: انا زوجها ومرتي وجهالي. قال: اعطينا اقوالك. اعطيت اقوالي. قال: شوي ونخابرك. فد نص ساعة تقريبا صارت؟ تقريبا الساعة ب9 تقريبا، ب10 هيك شي. هاي هنا أنا بالبصرة. تواصلوا وياي هم طب العدلي مال بيقار، تواصلوا وياي، قالوا: ما حافظ؟ قلت لهم إيه. قالوا: هي وهذا الحادث موجود صحيح. قالوا: شو عائلتك وين؟ قلت لهم: وين؟ بالمنشئة. قلت لهم: وين اتوجه؟ قالوا: توجه بعد البيقار. توجهت؟ توجهت، رحت الطب العدلي شو. اي ساعة وصلت هناك؟ تقريبا ب3 يعني. فجر. ب3 الفجر، يعني هم يعني هستوى طالعين، ماخذين الجنايز وطالعين. شنو شفت هناك لما وصلت الطب العدلي؟ شنو شفت يعني من منظر هناك؟ ما بس الوادم تصرخ هواي، يعني ماخذينهم هستوى قبل شوي، يعني قبل ثواني هم طالعين. ماخذين الجثث؟ ماخذينهن لبغداد، اي ماخذينهن. اكو جثث واكو هواي، بس يعني ما مبين، يعني يقول لك ما اشوف شيء. الاسماء باوعت لها ما بيها من ذول الموجودين، يعني جثث نظر ما نعرفها الحد. عندك المفقودين؟ المفقودين خمس نفرات. زوجتك؟ زوجتي واثنين اطفالي ومرت خالي وابن خالي. انا عملي سائق، اشتغل على الخط، انا سائق تريلا. انا كنت بالفلوجه، إي. اتصلوا علي، قال: اكو حادث بالطريق. قلت: ماكو حادث بالطريق. اي عندنا group هنا خاص مال السواق، ذكروا بصمة عندنا بال group، قالوا اكو حادث بالناصريه، دير بالكم، متصلوا بهالمنطقة على كيفكم. شنو كان نوع الحادث مثلا؟ قالوا مشيه صار بها حادث، اي بس شنو يعني نوع الحادث ما حيدري. لحد ما وصلت لمكان الحادث، انا اخير سيارة، بعد تعرف السواق تخفف. بأي ساعة تقريبا؟ تقريبا 8:30، ب9 الا وصلت المكان. أنا من الفلوجه جاي البصره، هم لقيت مرور واقف هناك، دوريات وهاي لافتات مشتغله. وصلت يم الحادث، الناس قاموا تصيح علي: اوقف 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 اوقف. الناس اللي واقفة يعني ما اعتقد اهل الضحايا هناك موجودين، اللي هم طفوا السيارات، الله اعلم. انا اخير سيارة وقفت لهم 50 متر، وقفت على عبرة الحادث، رادوا عندي ماي، كل شيء ما عندهم خطيه هناك. المهم عندي ماي بالسيارة بارد، سيت الماي شلته وطيته لهم. نزلت شوي، قلت: شنو صاير اخوي؟ قال: اخوي هاي المشية سايق نايم، وهذا قدامه السيارة لودر. دولة. نعم، بس الاغلبية هم ذكروا صهريج. لا، هو مو صهريج. انا كنت واقف على الحادث اللي هي السيارة لودر، ابو المنشيه هو ضربه باللودر من ورا. هيك. المهم شفت يعني ما يستوجب اظل واقف انا، سيارتي الكبيرة خاف اقطع الشارع. حركت توكلت انا. بعد شفت المنشيه يعني ضربه بها بسيطه، المنشيه اللي هو بالمقدمة مالت المنشيه بالبتشه. صفحة السائق؟ لا، صفحة اليمنى. اليمنى. نعم، والسائق ما كان شو اسمه، حسب ما يرووا يعني قالوا السائق كان نايم. تمام، الولد اللي وطيته ما يسولف لي. شو تطالبون انتم؟ بعد اخوي شيء اكيد يعني لازم يعني يوصلون يجون. هسه ابسط شيء يعني كمثل لو ولا هو يعني هواي صار يعني مثل ما اقول الموتة صارت بالقضيه، هم ما يلحقون يوصلون واحد واثنين وثلاثة بيومين، لابد يوصلون ويجون. يعني انتم من هاي المنبر انتم رسالة توصلونها؟ اي نعم، رسالة لهم لازم يوصلون ويجون. ابو المنشئ. نعم، ابو المنشاه، نعم. هو الله يرحمه هم توفى الرجل، بس لابد عنده اخو، عنده عام، عدل لو عدل. هذا خطيه صارت عليه مو حلوة هاي مال اهل ماتوا بزياره. زين، ونريد يديروا بالهم على الولد، بس بعد ثلاث بنات عنده. زين، دول يازو هو جاي يشتغل كاسب، شو يوكلهم ما يوكلهم؟ هذا هم بلكي الله نتمنى من السيد العيداني انه يدير باله علينا هاي. يعني شو طالب مثلا؟ التعيين؟ طالب تعيين، بلكي الله يعينونه، وبعد شاب هو، مو تقول بذات كبير، بلكي دايرة بشي على مود يجي هذا الباقيين. وشنو عمله؟ كاسب؟ كاسب يشتغل.